بسم الله الرحمن الرحيم أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون وأن أرعى مصالح الشعب رعاية كاملة وأن أحافظ على استقلال الوطن وسلامة أراضيه. أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون وأن أرعى مصالح الشعب رعاية كاملة وأن أحافظ على استقلال الوطن وسلامة أراضيه. أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري ونحترم الدستور والقانون وأرعى مصالح الشعب رعاية كاملة ونحافظ على استقلال الوطن وسلامة أراضيه. شكرا.